السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. راجعه لكم فيديو النهارده جديد. انا عندي هنا كده بصل، جبت 4 أو 5 بصلات قطعتهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وحطيت معلقه سمنه وحبه سكر ابيض عشان هكرمل البصل. انا مش عايزه اقول لكم ريحه البصل عامله ازاي. هكرمل البصل واحط عليه بقى ايه، تعالوا اوريكم هنحط عليه ايه. عندي هنا بانيه مقطعاه زي ما انتم شايفينه كده، طويل اللي هو زي الشاورما يعني كده بالشكل ده اهو، بالشكل ده كده. وهكرمل البصل وهنزله عليه من غير ميه، مصفيه خالص من غير ميه خالص، وكنت نقعاه في ليمون وملح وغسله غسله حلوه جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهيكرمل البصل معانا اهو، بيبتدي يتكرمل اهو، ونروح منزله عليه قطع الفراخ دي. بس انا عايزاه، مش عايزاه اكتر من كده، انا عايزه اللون ده حلو قوي. هبتدي انزل عليه قطع الفراخ زي ما قلت لكم كده اهو، وابتدي اقلب تقلبتين حلوين بقى، ونحط التوابل. تعالوا نشوف توابلنا هي ايه. بصوا حبايبي، توابلنا اهي: فلفل اسود، حبه قرفه صغيرين، تعرفين طبعا اللي متابعني وكذا مره اقولها في الفيديو، في اي فيديو بتاعي انا بحط حبه قرفه صغيرين، ملح، كاري، بهارات، ال7 بهارات، بحطهم كل دول على اللي احنا عملناه ده كله. ومعايا هنا قرنين فلفل، واحد حار وواحد رومي، برضو هحطهم على الكلام ده كله اهو. ونقلب بقى الكلام الحلو ده كله مع بعض ونشوف هنعمل ايه. بصوا حبايبي، انا قلت لكم ان كل المكونات اللي حطيتها قصادكم. انا بقى كان عندي بطاطسايه كبيره حطيتها، وعندي طماطمين صغيرين كده حطيتهم برضو، وعملت لها شويه صوص زي ما انتم شايفين كده، نص كوبايه ميه، لان احنا هناكلها مع رز. بصوا حبايبي، هي كده خلاص خلصت. هطفي عليها واقدمها بقى جنب رز ابيض، جنب رز بشعريه، اللي انتوا عايزينه، مفيش اي مشكله. القطعتين والبطاطستين دول انا حطيتهم، ممكن مش عايزين تحطوهم، دول ايه، حاجه اختياري يعني. اللي عايز يحطهم يحطهم، مش عايز يحطهم ما يحطهمش. عايزين تعملوا كريب بقى وتحطوه فيها، بس طبعا لما تشيلوا ايه البطاطس، الطماطم عادي تسيبوها لو انتوا عايزين تعملوا كريب وتحطوها فيها. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.